اليوم باش نحكي لكم على اقوى وابن glace كليتو في حياتي. glace من مكان spécial من الاخر في تونس كامله، فما منها كان 8 كعبات max max. ومن كورنيش رفراف تحديدا عند ايس كريم اميغوس، محل صغير بسيط لكن يخدم في حاجة طياره. وين جربت crêpe sucrée chocolat تونسية ولوز و pistache سومها 7000، و crêpe salée spéciale عظمه موتزاريلا وتون جبن slice سومها 7500. بالحق بنين برشا و pâte هم عالميه، وعندهم jus citronnade ب 2500 و fraise ب 3000، زيادة حاجة كاسحه وتنعوش في السخانه هذه. وتوا نجيو للصحيح، ال glace اللي بالرسمي ما فماش كيفو برشا، حاجة spéciale وبنين على الاخر، خاطر اولا يتخدم بالحليب مش بالماء، وزيد الماكينة فماش كيفها برشا في تونس، كان كعبات déjà importées من برا. وصدقوني كان تعرفوا سومها قداش غالية على الاخر. ودخلت الكوجينه والكواليس كل شيء يخدموا فيه naturel. انا خذيت ال cornet هذا ب 3000 فرنك، تحب فيه goût واحدة ولا زوز نفس السوم. وجربت عندهم glace chewing-gum، حاجة جديدة بنينه برشا، انا شخصيا شخت عليه. وفي المجمل تجربه ممتازه، حتى اسوامهم مناسبة على الاخر. هذا هو المحل، تلقاوه في الحميري كورنيش رفراف بنزرت. ننصحكم تجربوه والسلام عليكم.